السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات droit des affaires et droit commercial. Donc tout d'abord dans cette vidéo, on commence notre cours de droit des affaires par les moyens de paiement. Alors donc bien sûr déjà nous avons vu les moyens de paiement de la comptabilité générale. Nous avons dit que ce qu'on appelle le paiement en espèces ou bien le paiement à crédit ou bien par les effets de commerce et la banque, donc par chèque bancaire. Donc tout d'abord dans cette vidéo on va voir tous les effets de commerce et le chèque. Donc on commence par les effets de commerce. Alors donc les effets de commerce donc sont des titres négociables qui constate au profit du porteur une créance de somme d'argent et servent à son paiement. Ce sont la lettre de change et le billet à ordre, et en plus c'est ce qu'on appelle le warrant. Mais le plus utilisé au Maroc, on n'a que la lettre de change et le billet à ordre. Alors, donc بالنسبة للأوراق التجارية. donc أوراق تجارية وهي donc يكون عندنا واحد ورقة او بحال الشكل ديال الشيك بحيث انه كيتستعمل قلنا كو لي كوميرسون كي يوتيليزي هاد لي مويان دو بايمون lors de des opérations de vente et des achats ou bien des opérations ou bien des contrats commerciaux. donc هاد الاوراق التجاريه كيستعملوها فقط التجار لان déjà nous avons vu les actes de commerce nous avons dit que les effets de commerce exercent que par ou bien utilisés que par les commerçants. Donc ce sont des actes de commerce par forme أنهم هما أعمال تجارية بشكلها لأنه هذه الأعمال التجارية بشكلها أو لا هذه الأوراق التجارية فقط التجار من لديهم الحق باستعمال هذه الأوراق التجارية بحيث أن هذه الأوراق التجارية هنا كيكون عندنا الحق أننا نيغوسيو بها مثلا كان مع داك السيد او داك الفورنيسور اللي باع لينا كنيغوسيو معاه على حساب لا دات انت غادي نخلصوا شحال غادي نخلصوا في كل شيونس مثلا الا غادي نخلص قبل من هذاك لي شيونس او من بعد منها شحال غادي تزادني او شحال غادي تنقص ليا وبالتالي هذا كيتسمى عندنا كونسيرن سي سكون ابل لي زاجيو او بيان سي سكون ابل لوندوسمون ديال هاد لي زيفي دو كوميرس et en plus donc selon c'est ce qu'on appelle les escomptes commerciaux. كاين عندنا بالنسبه هنا على حساب النيغوسياسيون مع داك الفورنيسور. دونك هنا كيكون عندك ممكن انهم يتزادوا بعض المصاريف اللي كيتسموا عندنا لي زاجيو وممكن انه مثلا يكون انه غادي يكون عنده واحد التخفيضات تجاريه كيتسمى عندنا التخفيض التجاري وهو لي سكونت كوميرسيال. دونك هذا كاين عندنا بيان سور قلنا دو زيليمون او بيان دو زيفي دو كوميرس. كاين عندنا سكون ابل لا ليتر دو شانج اي لو وارون قلنا tout simplement et le bio à ordre. donc la lettre de change en arabe كتسمى عندنا الكمبيالة. alors donc غنبداو ب la lettre de change. donc la lettre de change est un titre par lequel une personne le tireur donne l'ordre à une autre personne le tiré de payer à l'échéance une troisième personne appelée bénéficiaire ou porteur. alors donc هنا بالنسبة للكمبيالة وهو سند يطلب من خلاله الشخص الساحب شخص آخر المستحق عليه أن يدفع عند الاستحقاق شخص ثالث يسمى المستفيد أو الحائز. اشنو هو السند يطلب من خلاله كيقول لنا لا lettre d'échange est un titre par lequel une personne le tireur donne l'ordre à une personne le tiré de payer l'échéance. هنا داك الفورنيسور كيتسمى عندنا لو تيغور والكليان كيتسمى عندنا لو تيغي وواحد اخر وسيط بيناتهم كيتسمى عندنا لو بينيفيسيير بحيث انه هنا داك الشركه كتبيع لينا بورقه تجاريه اولا بالكمبياله. هاد الكمبياله هنا كيكون عندنا واحد مثلا الشركه محتاجه الفلوس دارت معاه في الكونت ديالها اولا في داك لا ليتر دو شونج دارت مع انه غيخلصها في شهر 12 ولكن الشركه كتكون محتاجه الفلوس قبل من شهر 12. هنا الشركه عندها الحق انها تشري بها هذيك الورقه تشري بها من عند اولا من عند شخص اخر
وبالتالي هذاك الشخص الاخر اللي غادي ياخذ هذيك الورقه، يعني كيكون عندنا سيتان لانترميديير entre le tireur et le tiré، يعني لانترميديير ما بين الفورنيسور وما بين الكليان. يعني هنا كيكون عندنا واحد الثالث، هذاك الثالث هو اللي غادي يبيع يعني هو الفورنيسور ديال لو فورنيسور 1 ديال لو برومي ديال لو كليون. وبالتالي هنا كيولي عندنا لو تروازيام بيرسون، لا تروازيام بيرسون كيتسمى عندنا لو بينيفيسيير. دونك هنا عنده الحق انه يتخلص من عندك الكليان الاولاني اللي كان شرا من عند الفورنيسور الاولاني. وبالتالي هنا كيكون عندنا 3 بيرسون بالنسبه لا ليتر دو شونج. كيكون عندنا داك السيد اللي دار لينا لا ليتر كيتسمى عندنا هو لو تيغور، والكليان اللي شرا في الاول بهذيك لا ليتر دو شونج كيتسمى عندنا لو تيغي. وممكن انه يدخل واحد الشخص اخر اللي غادي يستافد لينا هو اللي غيشد الفلوس في الاخر كيتسمى عندنا البينيفيسيير. دونك بالنسبه للبينيفيسيير غادي يقدر يكون عندنا جوج ديال الاشخاص، يا اما كتكون عندنا لا بنك او لا كيكون عندنا واحد اون تيير. دونك بالنسبه ان تيير، دونك ان تيير هو واحد الشخص اخر، ممكن تكون شركه اخرى ولا كليان اخر اكسيتيرا، غيكون واحد التيير، او لا تكون البنكه هي الوسيط ما بين الكليان وما بين الفورنيسور ديالو. Donc la lettre de change est un effet de commerce, c'est-à-dire que c'est un titre papier négociable à ordre ou au porteur présentant une créance de somme d'argent exigible à court terme. يعني هنا واحد الورقة ديال يعني كيكون عندنا كيتفاهموا فيها ما بين الكليان وما بين الفورنيسور، وكيحدوا فيها لا دات، كيحدوا فيها بزاف د الحوايج على اساس انه باش يخلص هذيك لا سوم دارجون اللي كيتسالو هذاك الفورنيسور. Alors, donc بالنسبة يعني quelles sont les conditions principales donc pour يعني établir ou bien pour remplir هاد la lettre de change. Donc كاين عندنا ce qu'on appelle les conditions de forme ou كاين عندنا les conditions forfaitaires. Alors, on commence par les conditions de forme. Donc les conditions de forme كاين عندنا ce qu'on appelle la dénomination de la lettre de change inséré dans le texte même du titre et exprimé dans la langue employée pour la rédaction de ce titre. يعني كنحدوا على حساب واش بالفرنسي ولا بالعربيه هاد لا ليتر دو شانج. دونك من بعد كنديروا فيها لو موندا بور اي سامبل دو باي اون سوم ديتيرميني، يعني كنحدوا فيها شحال ديال الفلوس كنتسالوا لهذاك السيد، كنكتبوا فيها لو مونطون اكزاكت دو لا فاكتور plus le nom de celui qui doit payer. من بعد ملي كنزيدو كنكتبوا فيها الاسم ديال الكليان اولا ديال المستهلك ولا الزبون. et en plus donc l'indication de l'échéance، يعني كنحدوا فيها بالنسبه يعني l'indication de l'échéance هو اننا كنديروا فيها لا دات انت غادي يخلص لينا، يعني مده يعني ديال الاداء. et en plus celle du lieu où le paiement doit effectuer، يعني كنحدوا فيها يعني بالنسبه النهار يعني البلاصه فين غادي يخلص لينا، والمكان مثلا غنديروا فيها مثلا داوديات الوحده الرابعه، يعني كنكتبوا فيها لادريس اكزاكت. وكاين عندنا لو نون دو سيلوي auquel ou à l'ordre duquel le paiement doit être fait، يعني هنا كنديروا فيها السميه ديال لو بينيفيسيير، يعني داك المستفيد اللي غادي يشد لينا الفلوس في الاخر هو اللي كنديروا ليه السميه ديالو اكزاكت، كنكتبوا فيها السميه ديالو الكنيه ديالو هنا بالنسبه لا لاتر دو شونج. ومن بعد كنديروا لانديكاسيون دو لا دات اي دو ليو او لا لاتر اي كريي، كنكتبوا يعني انت تصيبات لينا لا دات ديال هاد لا لاتر، انت صيبنا هاد الكمبياله واش من المكان فين صيبنا اكسيتيرا، plus le nom et la signature de celui qui émet la lettre, le tireur. وكنديروا فيها السميه ديال داك الفورنيسور اللي صيب لينا هاد الورقه التجاريه، كنديروا فيها السميه ديالو وكيسني فيها على اساس باش يعطيها داك لو بينيفيسيير. Donc à deux, ce sont les conditions de forme de la lettre de change. Donc on passe, c'est ce qu'on appelle les conditions forfaitaires. يعني بالنسبه للكونديسيون فورفيتير فاكولتاتيف هما الشروط الاختياريه، ممكن انها تكون في هاد لا ليتر دو شونج، ممكن انك ما ديرهاش فيها. دونك بالنسبه لا بروميير كونديسيون كاين عندنا كلوز دو دوميسيلياسيون، يعني شروط التوطين، شروط التوطين او لا شرط التوطين، يعني كخصنا ضروري مثلا هذاك السيد نحطوا ليه يعني لادريس ديالو ديال لو تيغور او لو تيغي او لو بينيفيسيير.
plus donc le mention de la valeur fournie. يعني كنشوفوا مثلا يعني ذكر القيمة المقدمة. مثلا هذاك السيد بعنا لي فونت دو مارشانديز يعني 30% à crédit و 70% par la lettre de change. يعني هنايا غادي نحطوا شحال باقيين كنتسالوا لهذا السيد ديال الفلوس. مثلا راه عطانا 30% وباقي كتسالوا 70%، يعني كنحطوا ليه شحال عطانا في التقديم اولا في يعني اللي سبق لينا في التسبيق. بوي دونك ممكن اننا نديرو ستيبولاسيون دانتيغي، يعني النص على الفائده. مثلا الفائده شنو هو؟ مثلا الا فتي يعني درت معاك نهار 12 في شهر 10، انت الا باش جبتي لي داك الفلوس حتى ل 20 في شهر 10 ولا 30 في شهر 10 غادي تزيدني واحد لانتيغي اولا الفائده. دونك بالنسبه كلوز سون غارونتي او ا فورفير اولا فورفيتير. دونك شروط بدون ضمانه او سعر ثابت. يعني مثلا راه غادي ندير معاه انني ما غاديش نعطيك الكارونتي او لا، يعني راه داك الثمن ممكن انه يتبدل على حساب الا تعطلتي على الخلاص ديالو اكسيتيرا. بلوس دونك كاين عندنا الكلوز سون بروتي، دونك شرط دون احتجاج. يعني في حاله الا لقينا الا وقع فيه شي مشكل ولا شي حاجه هذاك البرودوي اللي شريتيه راه ما عندكش الحق انك تحتج عليا. علاش؟ لانك في الاول خاصك تقلب هذاك البرودوي اللي شريتي. بلوس دونك كاين عندنا الكلوز نو ا اوردر، يعني شرط عدم الطلب. يعني عدم الطلب مثلا ديال استرجاع النقود ديالك اولا عدم الطلب ديال رجوع يعني السلعه اولا البضاعه اكسترا. دونك هنا كيكون عندك ممكن انك تديرها في هذيك لا ليتر دو شونج و نو على حساب يعني لا نيغوسياسيون ديال اونتر الفورنيسور اي لو كليون. دونك هادو بالنسبه لي كونديسيون فاكولتاتيف اي لي كونديسيون اوبليغاتوار ou bien les conditions de forme. alors donc هادو بالنسبه يعني لا ليتر دو شونج. دونك بالنسبه اون باس واحد ليكزامبل ديال لا ليتر دو شونج. دونك هذا راه اكزامبل ديال لا ليتر دو شونج ديال تجاري وفا بنك. دونك هنا راه بيان سور راه كاين عندنا يعني شاك بنك راه كاين عندها كيكون عندها واحد ليكزامبل ديالها خاص بها ديال لا ليتر دو شونج. بيان سور هنا راه كنديرو يعني راه كيكون عندنا يعني كاع هذوك لي كونديسيون دو فورم ولي كونديسيون فاكولتاتيف راه كيكون عندنا فيهم البلاصه ديال كل بلاصه. يعني غادي نديرو فيها السميه ديال داك الشخص اللي البينيفيسيير لو تيغور لو تيغي لادريس ديالهم. دونك بالنسبه السياج ديالهم اكسيتيرا. شحال هو لو مونطون ديال دونك لا فاكتور، شحال هو لو مونطون ديال لافونس اكسيتيرا. دونك هنا بالنسبه يعني ليكزامبل ديال التجاري وفا بنك. بالنسبه لليكزامبل ديال الشركه العامه للابلاك المغربيه للابناك، دونك حتى هي راه كاين عندنا لا ليتر دو شونج ديال كيمبيالا اكسيتيرا. دونك هذا بالنسبه يعني اكزامبل ديال الشركه العامه المغربيه للابناك. Alors on passe يعني deuxième élément, donc c'est ce qu'on appelle le billet à ordre. Donc le billet à ordre هو السند الداني. Donc السند الداني le billet à ordre est un écrit par lequel une personne, le souscripteur, s'engage à payer à un bénéficiaire ou à son ordre une somme déterminée à une date déterminée. Alors, donc بالنسبة الفرق ما بين la lettre du change ou le billet à ordre قلنا يعني tout simplement la lettre du change كيكون عندنا فيها 3 personnes. كيكون عندنا لو تيغي لو تيغور et le bénéficiaire. بالنسبة لو billet à ordre كيكون عندنا فيها que 2 personnes. كيكون عندنا لو souscripteur et le bénéficiaire. يعني شكون لو souscripteur؟ داك الشخص اللي غادي يكتب لنا لو billet à ordre وكذلك المستفيد. دونك السند الداني عبارة عن كتابة يتعهد بموجبها الشخص بدفع مبلغ محدد في موعد محدد إلى المستفيد أو إلى أمره. يعني لي سوسكريبتور شكون هو؟ هو الكليان، والبينيفيسيير هو الفورنيسور. يعني ذاك الكليان كيكتب واحد يعني السند الداني يتعهد أنه غادي يعطيه واحد لا سوم دارجون في واحد المدة محددة ومبلغ محدد. دونك هذا بالنسبة لو بي ا اوردر. بالنسبة لي كونديسيون دو فورم دونك كتكون عندنا لانديكاسيون دو لا سال، يعني كنحطو الشرط ديال الفلوس شحال كيتسال. لو نون دو بينيفيسيير يعني كنديرو شحال المستفيد السمية ديالو الكنية ديالو.
والانديكاسيون دو ليشيونس يعني كنحددوا لا دات انت غادي يخلص شحال المده ديال الاداء. مثلا الا درنا فون دو مارشانديز ابري 8 موا يعني هذيك 8 موا هي لانديكاسيون دو ليشيونس. سيل دو ليو دو بايمون يعني غادي نديروا المكان ديال الخلاص فين غادي يخلص. ولا بروميس دو باي يعني التعهد ديال الخلاص ديالو غنديروا انت غادي تعهد شحال ديال الفلوس غادي تعهد. والانديكاسيون دو لا دات اي دو ليو ديميسيون يعني انت بالنسبه لا دات ديال غادي يعني غادي يخلص لينا هاد لا لتر او بيان لو بي ا اوردر. ومن بعد منها كيكون عندنا لا سيناتور دو سبسكريبتور دونك ديال السيناتور ديال داك السيد اللي غادي الكليان اللي تعهد بهذا الاداء ديال يعني يعني الفلوس اللي كاينه عندنا في السند الثاني. وكذلك لا كلوز ا اوردر او لا دينوميناسيون دو تيتر يعني هنايا كنديروا فيها يعني لا كلوز دوردر يعني مثلا يتعهد هذا الشخص بالاداء الفلوس الى السيو فلان فلاني اكسيتيرا وكنديروا السميه ديالو كذلك لادغيس ديالو اكسيتيرا. دونك هادو بالنسبه للشروط ديال الشكل ديال هاد السند الثاني. دونك بالنسبه لي كونديسيون donc les conditions facultatives ce sont les mêmes que celles que l'on peut rencontrer sur la lettre de change à l'exception bien entendu de la mention d'acceptation ou de la clause non acceptable. donc راه هنا بالنسبه للشروط يعني ديال الاختياريه بحال الشروط ديال الكمبياله دونك راه نفس الشروط ديالها. دونك بالنسبه يعني ليكزامبل ديال لو بي اوردر دونك كاين عندنا هنا ديال بي ام سي او دونك راه كاين عندنا هذا هو ليكزامبل ديال تيكي دو ريميز كليون او بيان سي سكون ابل لو بي ا اوردر. دونك هذا بالنسبه يعني ليكزامبل ديال لو بي ا اوردر. الوغ دونك اون باس يعني دوزيام اليمون ديال لو موين دو بايمون سي سكون ابل لو شيك. دونك لو شيك est un écrit par lequel le tireur donne ou tiré qui doit être une banque ou un organisme assimilé l'ordre de payer une somme déterminée au bénéficiaire ou à son ordre. Le chèque est obligatoire, un instrument de paiement à vue, ce qui exclut sans toute possibilité de crédit. Alors, donc, بالنسبة للشيك هو عبارة على وثيقة يعطي بموجبها الساحب المسحوب عليه الذي يجب أن يكون بنكا أو منظمة مماثلة الأمر بدفع مبلغ محدد للمستفيد أو لأمره. وكذلك يعني هذا الشيك هو شيك يعني ضروري للأداء يعني كتسمع عندنا هو وثيقة الأداء فقط وليست وثيقة يعني ديال يعني الكريدي يعني ماشي وثيقه ديال السلفات ولا السلف انني نخلص بها مثلا نعطيها ككريدي وكون غارونتي او لكم كريدي اكسيتيرا. دونك هنا راه كيعاقب عليها القانون لانها هي وثيقه ديال الاداء. سي بون دونك بالنسبه لي شيك بيان سور راه كاين عندنا بليزيور تيب ديال لي شيك. دونك غنشوفوا لي تيب دو شيك لي بلو اوتيليزي او ماروك او بيان انترناسيونال. Alors, donc, on va voir bien sûr les premières étapes, c'est ce qu'on appelle les conditions de forme et les conditions facultatives ديال الشيك. Donc, بالنسبة les conditions de forme, donc كاين عندنا l'indication de la somme يعني خصنا نكتبوا فيه الثمن شحال ديال الفلوس غادي داك السيد غادي نعطيهم ليه. ونكتبوا عاوتاني لو نون دو سيلوي كي دوا باي يعني السمية ديال داك الشخص اللي غادي يتخلص. والانديكاسيون دو ليشيونس يعني ممكن اننا نديرو فيها انت غادي يخلص لا دات ديالها. وسيل دو ليو دو بايمون يعني في المكان ديالو لا بروميس دو باي لانديكاسيون دو لا دات اي دو ليو دو كرياسيون لا سيناتور دو تيرور لا dénomination le chèque contient obligatoirement la mention chèque. دونك هنا راه تقريبا نفس لي كونديسيون دو فورم ديال لا لتر دو شانج وكذلك لو بي ا اوردر. الوغ بالنسبه لي كونديسيون يعني بالنسبه لي تيب ديال لي شيك بالنسبه لي كونديسيون فاكولتاتيف راه ما كيكونوش عندنا في لي شيك كيكون عندنا كو لي كونديسيون دونك دو فورم. بالنسبه انواع ديال لي شيك راه كاين عندنا لي شيك باغي لي شيك نون باغي او بيان سكون ابل لو شيك اون دوسابل هو باغي
ولي شيك نون باغي هو لو شيك اندوسابل. وكاين عندنا لو شيك سيرتيفيي، لو شيك فيزي، لو شيك دو بانك، لو شيك دو فواياج ou bien ce qu'on appelle traverse chèque، و لو شيك امبلوا سيرفيس يونيفرسال. كيتسمى عندنا لو سوزي، لو سوزي دونك هو لو شيك امبلوا سيرفيس يونيفرسال. Alors on commence par le premier chèque, le chèque barré. C'est le type de chèque que vous délivrez gratuitement votre banque. Il offre une certaine sécurité en cas de perte ou de vol car elle est non endossable. Donc هذا النوع ديال لو شيك هو الذي يتصدر مجانا للمصرف الذي يتعامل معه. يعني هذا الشيك راه اي واحد عنده الحق في حالة الا فتحتي كونت بانكير ديالك في البنك راه كيعطيوك الشيك. علاش كنديرو هاد لو شيك باغي؟ هو اننا كنديرو واحد جوج شراطي في الكونت ديال لو شيك، كيتسمى عندنا لو شيك باغي. كنديرو واحد جوج شراطي في الجنب ديال الشيك، بحيث انه هاد لو شيك باغي كيوفر لنا بعض الامان في حالة الفقدان او السرقة ديال هاد لو شيك. علاش؟ لانه قلنا كار الي نو اوندوسابل. اشنو هي نو اوندوسابل؟ هو انه هاد لو شيك واخا طاح ليك او لا توضر او لا خدا عليك شي واحد اخر راه ما غاديش ما عندوش الحق انه يتم الصرف ديالو. علاش؟ لانه هذاك اوندوسابل هو انه داك السيد اللي مكتوبه فيه السميه ديالو هو اللي عنده الحق فقط انه يتخلص به او لا انه يتم الصرف ديالو. هادشي علاش كيتسمى عندنا سي تان شيك نو اوندوسابل. دونك هذا بالنسبه للشيك نو اوندوسابل. دونك بالنسبه اكزومبلير ديالو، دونك كاين عندنا هاد الاكزومبلير كنجيو كنديرو جوج شراطي في الراس ديال في الجنب ديال الشيك، وبالتالي كيكون عندنا هنا لو شيك نو اوندوسابل. هذا بالنسبه للاكزومبل. بالنسبه للدوزيام تيب ديال لو شيك كاين عندنا لو شيك نو باغي، ما فيهش هادوك الشراطي. دونك il est endossable et transmissible. Vous pouvez directement l'encaisser en espèces au guichet de la banque. Elle est de plus taxée et répertoriée par l'administration fiscale. Donc هنا الشيك هاد النون باغي هو شيك قابل للتحويل ولا للصرف. يمكنك صرفه مباشرة على الجيشي ديال البنكة، كما أنها تخضع للضريبة ومدرجة من قبل السلطات الضريبية. دونك هنا راه أي واحد مثلا لقيت واحد لو شيك نو اوندوسابل ما مكتوباش فيه السمية ولا مكتوبة فيه اللي حامله، أي شخص كيف ما كان غادي ياخد هداك الشيك ويمشي يصرفه في البنكة. أي واحد عنده الحق أنه يقوم بالصرف ديال هاد لو شيك. وبالتالي بوغ بروتيجي هاد لي شيك سي ميو انك دير لو شيك باغي، دير واحد جوج علامات في الراس ديالو باش ما في حالة الا طاح ليك ولا تسرق ما كيكون عنده الحق حتى شي واحد انه يقوم بالصرف ديال هاد لو شيك. دونك بالنسبه للاكزومبل هو هذا كاين عندنا لو كريدي اندستريال اي كوميرسيال كتسمى سي اس. دونك هنا تو سامبلومون بالنسبه ما كيكونش عندنا فيه لو باغي، دونك كنكتبوا فيه عادي، كنكتبوا فيه السميه، كنكتبوا فيه شحال لو مونطون ديالو اكسيتيرا. دونك بالنسبه لا سوم كنكتبوها بالارقام، وكذلك لا سوم كنكتبوها بالحروف بالفرنسيه او لا بالعربيه على حساب. دونك هنا بالنسبه لو شيك نون باغي. دونك troisième chèque كاين عندنا ce qu'on appelle le chèque certifié. Donc la somme indiquée sur le chèque est bloquée sur le compte de l'émetteur pendant 8 jours. Donc بالنسبة للشيك سيرتيفي هو شيك مصادق عليه من طرف البنكة، كيتسمى عندنا لو شيك سيرتيفي. يتم حظر المبلغ الموضح على الشيك في حساب المصدر لمدة 8 أيام. دونك في حالة هاد لو شيك سيرتيفي هو أنك كتلقى فيه الطومبو ديال البنكة، كيكون عندنا هنا راه كيكون مرخص من طرف البنكة مثلا. دونك هنا هو ديال تجاري وفا بنك مكتوبة عندنا فيها البي اي ام. دونك هنا راه سيرتيفي. دونك هنا كيكون عندنا الطومبو ديال البنكة، وبالتالي كيكون عندنا سيرتيفي بحال من طرف البنكة.
بالنسبة للكاتريام chèque كاين عندنا ce qu'on appelle le chèque visé. Donc le chèque visé, il garantit que le jour où la banque opposait son visa, le montant du chèque était disponible sur le compte de l'émetteur. يعني هنا تا هو كيكون فيه يعني الكاشي ديال البنكة، بحيث انه تما كيكون عندك يعني سارتيفي كتسنى 8 ايام عاد كتخلص فيه. اما بالنسبه للفيزي يعني ملي كتسني فيه البنكة ولا كدير فيه الطومبو ديالها، يعني من داك النهار اليوم الذي عرض فيه البنك تأشيرته مبلغ الشيك متاح على حساب المصدر. يعني هنا كيكون عندنا نهار فاش غادي تسني اولا غتدير لينا فيه طومبو البنكة، من داك النهار كيولي عندنا الفلوس اننا ممكن اننا نديرو القومو بالسحب ديال النقود اولا ديال هذاك الثمن اولا ديال هذاك لا سوم دارجون اللي كاينه عندنا في لو شيك فيزي. Alors, donc, quelle est la différence entre le chèque certifié ou le chèque visé? Donc, un chèque certifié et un chèque visé font tous les deux objets d'une certification par la banque. يعني بجوجهم خصو يكون عندنا فيه certification la garantie ديال البنك. Mais il y a une différence notoire. Un chèque visé signifie que le jour où la banque a opposé son visa bancaire, la provision correspondant au montant du chèque était bel et bien sur le compte, mais sans que la banque ne soit tenue de bloquer la somme pour le futur encaissement. يعني هنايا كيكون عندنا بالنسبة كي قلنا يعني الفرق بيناتهم هو أنه الشيك فيزي يعني داك النهار فاش غادي تسني لك فيه البنكة ولا دير لك الكاشي، من داك النهار كيبقى عندك الحق أنك تخلص في الفلوس ديالك. اما سيرتيفي يعني كيكون عندنا بلوكي يعني 8 ايام، من بعد 8 ايام عاد عندك الحق انك تاخذ داك لا سوم دارجون ديالك. بالنسبه يعني 5e chèque كاين عندنا سكون ابل لو chèque de banque. Donc il est émis par une banque, il garantit le paiement au bénéficiaire car le montant du chèque est retiré du compte de l'émetteur placé sur un compte de la banque pendant 1 an et 8 jours. Donc هاد بالنسبة يعني الشيك دو بانك يعني هو واحد الشيك صادر من عن البنك يضمن السداد للمستفيد لأن مبلغ الشيك هو السحب من حساب المصدر، يوضع على حساب مصرفي لمدة سنة أو 8 أيام. يعني هنا كيكون عندنا واحد الشيك ديال البنكة كيضمن لينا انه غادي تخلص من عند هذاك الشخص. يعني هنا كيكون عندنا بحال انترميديير البنكه ما بين هذاك الشخص وما بين الشخص الاخر، كتكون عندنا انترميديير يعني كتسني ليك انك راه من بعد عام و8 ايام راه الفلوس ديالك غادي تدوز نيشان الكونت ديالك بونكير. يعني هنا بحال كيكون عندنا ما بين الفورنيسور وما بين الكليان كتكون عندهم يعني داخله يعني وسيط هي البنكه، بحيث انه هذيك الفلوس ديالك اللي غادي تكون يعني البنكه هي اللي ضامنه ليك الفلوس ديالك، يعني غادي تدوز عندك الكونت بونكير ديالك من بعد عام و 8 الايام. دونك هنا بالنسبه لينا هذا هو يعني ليكزومبلير ديال هذا لو شيك سوسيتي جينيرال. دونك هنا كيكون عندنا فيه يعني السياج ديال البنكه هو اللي كيكون فيه من التحت، يعني هو لو شيك دو بانك يعني البنكه هي اللي كتعهد، وكيكون عندنا فيه دوك لي دو بيرسون البيرسون الاولاني لو تيغي و لو تيغور، وكيسنيو فيه لي دو يعني البنكه كتسني فيه وكيسني فيه داك السيد اللي غادي يخلصك. هنا بالتالي كتكون عندنا لا بانك سي ان انترميديير اونتر هذيك لي دو بيرسون. دونك هذا بالنسبه لو شيك دو بانك. On passe le 6e chèque, c'est ce qu'on appelle le chèque de voyage. C'est un chèque de banque d'un montant prédéfini destiné à vos voyages à l'étranger. Il est libéré en euros ou dans la devise du pays que vous allez visiter et offre plusieurs avantages par rapport aux espèces. Donc, بالنسبة للشيك de voyage يعني ديال السفر هو شيك مصرفي لمبلغ محدد مسبقا مخصص لرحلاتك في الخارج. دونك هنا واحد لو شيك قبل ما كتبغي تمشي تخرج برا، يعني مثلا دوك الفلوس ديالك خاصك تحولهم بالاورو ولاش، يعني كيعطيوك واحد لو شيك
على اساس كيتسمى عندنا لو شيك دو فواياج. يعني هذاك لو شيك كيكون عندنا بالاورو اولا بالعمله ديال الدوله فين غادي تمشي، التي ستقوم بزيارتها، وتقدم العديد من المزايا على النقد. يعني هنا كيكون عندك هذاك لو شيك ملي كتمشي هذاك الدول الاوروبيه ولا دوله خارجه على يعني خارجه ولا الدول يعني الاجنبيه، وبالتالي هنا كيكون عندك هذاك لو شيك فيه يعني بالشيك ديال الاورو، باش ملي غتمشي انت لهذيك الدول الاوروبيه كتقوم بالصرف ديالها. دونك بالنسبه يعني لو ديرني شيك، دونك كاين عندنا سكون ابل لو شيك دونك دومبلوا. الوغ غنشوفو بالنسبه ليكزومبل ديال لو شيك دو فواياج. دونك هذا هو لو شيك دو فواياج. دونك كيكون عندنا على هذا الشكل، يعني كيكون عندنا فيه يعني البنكه هي اللي كتكون عندنا انترميديير ما بينك وما بين يعني داك الدوله اللي غادي تمشي ليها، بحيث ان الفلوس يعني كتدير تحويل النقود ديالك وكتاخذ هذاك لو شيك باش الا مشيتي لاي بنكه في اوروبا او لا في دول المجر يعني كيقوم لك بتحويل ديال النقود ديالك او الصرف ديال الفلوس اللي كاينين عندك في هذا يعني في الكونت بونكار ديالك او لا في الشيك اللي عندك. الوغ دونك بالنسبه لو شيك دومبلوا لو ديرني تيب دو شيك، كاين عندنا لو شيك دومبلوا سيرفيس يونيفرسال، كيتسمى عندنا لو شيك سيزو. Donc le CESU est un chèque barré destiné à payer les salaires de vos employés personnels. Donc هاد لو شيك كيستعملوه الشركات، بحيث انه كاينين بعض الشركات اللي يعني كيديوه للبنكه باش يخلصوا الناس اللي خدامين عندهم، يعني اولا كيكونوا مثلا يعني الناس اللي كيتخلصوا اون اسبيس، يعني كيكون واحد الشيك كيديوه للبنكه باش يكون يعني كيقطع لنا داك الثمن ديال رواتب الموظفين الشخصيين. Alors, donc, il existe de nombreux autres chèques à usage spécifique comme les chèques transport, les chèques restaurant, les chèques ديال les cadeaux, etc. Donc هنا راه كاين عندنا بزاف ديال لي شيك، مثلا ديال الترونسبور ملي كتمشي يعني الشركات باغ اكزومبل الا مشيتي مثلا عاد ترونسبور باغ اكزومبل ديال يعني مثلا الشركات ديال الكيران، يعني كتمشي راه هذاك كيعطيوهم شيك، هذوك هما الصغيورين شيك باش تخلص ليه شحال يعني ديال الفلوس غادي تخلص الرحله اكسيتيرا. او لا ديال الريستورون، مثلا ديال الريستورون راه كتاخذ يعني واحد لو شيك في الاول كيعطيوك مثلا الا باغي ديال يعني بيتزا اكسيتيرا كيعطيوك واحد الاوراق ديالهم، يعني كتخلص من الاول وكيبقى عندك هذوك لو تيكي وبيان سور كتخلص بها. او لا مثلا كاين عندنا ديال الكادو، دونك ديال الكادوات، بعض الشركات كيعطيو يعني لي بروموسيون او لا لي كادو الناس اللي خدامين عندهم، يعني كيبغيو يتقداو بهم المرجان او لا لي غون سيرفاس كيديو لهم غير هذوك لي شيك يعني ديال لو بتي شيك ديال لي كادو وكيتخلصوا بهم سو فورم ديال لي شيك. دونك بالنسبه ليكزومبل ديال لو شيك دومبلوا دونك سيرفيس يونيفرسال، دونك هنا راه البلوبار ديال لي سوسيتي دونك انترناسيونال اوتيليزي هادي شيك باش يخلصوا لينا لي بيرسونيل دونك ديالهم اكسيتيرا. دونك بالنسبه لي بنك برينسيبال، دونك بالتالي نكونوا اننا دونك سالينا يعني بالنسبه للدرس ديال لي مويان دو بايمون. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه لي مويان دو بايمون. الوغ دونك راه غادي نشوفوا بالنسبه في لا فيديو بروشين ان شاء الله واحد يعني دي زيكزارسيس ابليكي، مثلا يعني ليكزارسيس غنعطيو فيها دي زانفورماسيون غتحدوا لينا فين هم لي كونديسيون دو فورم لي كونديسيون فاكولتاتيف او بيان دونك بالنسبه يعني لي كونديسيون كاملين لي ديفيرونت كونديسيون. اون بليس غادي تحدوا منهم شنو هما لي مونطون اكسيتيرا، شنو هما يعني سي سكون ابيل واش لو شيك باغي ولا لو شيك النوع ديال لو شيك او بيان لو تيب ديال لو بايمون. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه في هاد يعني لي مويان دو بايمون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.